صح. روح روح باك تفطن، روح عندك اللي عندكم ريحه طولوا على باليش. ما عندكش دراهم خويا؟ لا لا، عندي دراهم باش ما تغلطش. وشنو عندي 30,000 قسم ماريني يا اخو باش ما كي دخلت قلت لي عطيني هاد ال plat ناكلو، دير لي طبسي. قلت لك ندوق. علاه؟ هيا روح. ما تفضل. عنديش واش تخلص. ما عنديش. كاين la planche. ايوا شبه. خوتيني صح، نهضر صح صح، ما عنديش باش نخلص. تسمى اذا راكم حابين تضحكوا ولا صح، ما عنديش باش نخلص. ما تحيرش. معليش، من عندي. هني كاع. من يا عندي. خويا ربي يحفظك. انا اخلصها اليوم. كاع نشوف. يا خويا بارك الله فيك، بصح راني نحس روحي هكا مسكين ولا عملتوني بتاع مسكنه زيادة يا تهني صح. شو راكم دايرين عليا؟ لا لا صاحبي، لا لا. أخويا ماشي. ديرهاش في راسك صاحبي، جيت en client عندك ما عندكش خويا العزيز، مرحبا بك. نستنى la réaction هذه يا خو، شغل زعما تاع هاك وروح و plat ما راهوش رخيص زعما تاع 250، حتى وين وليت نحس في روحي مسكين هكذا. والله غير وليت نحس في روحي هكا، انا علاش ندير لهم هكا؟ ما عندوش ياكل خويا. والله ما يا خو ما قدرتش نكمل ال prank يا خو هكا، شغل مادام يا خو تعاملتوا معنا هكذا يا اخي، ما زعلتش عليا يا والله غير ربي يحفظك ان شاء الله يا خو، سامحني يا خو، بالك يا خو قلقناكم حانوت، بالك ما كاش ليا.